تعالوا هنا نشوف السؤال ده. The patient's nurse يعني places a peripheral intravenous catheter في طفل وزنه 15 كيلو جرام عنده 4 سنين و requested orders for fluid type and rate. Which of the following is most appropriate initial choice, both fluid and amount for volume resuscitation in this patient؟ هو شوفوا أي طفل عامةً محتاج ريسسيتيشن، القاعده العامه ان احنا بنبدا في حالات كثيره بالنورمال سلاين. فيعني دايما يقول لك مثلا ان هي الديهايدريتد تشيلدرن ندي الفلويد بولس رابيد وبعد كده لكن كله في نهايه الامر ماشي على الايزوتونيك والنورمال سلاين. بالذات لو في فيتشرز اوف هايبوبرفيوجن او اللي هي ديليد كابيلاري ريفيل، تاكيكارديا، اوليجوريا، هايبوتنشن، الاثنين دول فيري ايرلي، اللي هو ديليد كابيلاري ريفيل وتاكيكارديا، دول انديكيشن ان انا ندي امرجنسي انترافينوس فلويدز بيفور انها تدخل في اوليجوريا وهايبوتنشن. لكن في جميع الاحوال الايزوتونيك سلاين هو اللعيب الكبير بتاع الجيم ده. فانا يوم ما انا هنا بختار يقول لي باكد ريد سيلز، مفيش يعني باكد ريد سيلز ليه؟ مفيش هيموريج ولا بلاكتيتد رينجرز برضو مش في هذه الحاله. مفيش اي حاجه تدعوني ان انا اديها لاكتيتد حاجه في نورمال سلاين. ده هو خلاص وانس جينا النورمال سلاين هي دي الكلمه اللي انا عايزها. هاف نورمال غلط، 3% لازم تبقى نورمال سلاين. فالاجابه في هذا السؤال هي النورمال سلاين 0.9% صوديوم كلورايد، بيدي انيشالي 300 ملليلتر ممكن، وبعد كده بنزود فيها مدارس مختلفه الابروتشز هنا. ولكن في نهايه الامر في اي طفل هنا هوت محتاجين له انفيوجن رابيد في حاله احتمال انه داخل في دي هايدريشن والبرفيوجن قليل، واللي احنا بنشوفه بالديليد كابيلاري ريفيل والتاكيكارديا، دول اول تو ساينس بيفور ما يحصل اوليجوريا والهايبوتنشن. لازم ندي نورمال ايزوتونيك سلاين 0.9. هو ده الفلويد السحري في حالات الريسسيتيشن العاديه يعني. unless في مشكله معينه انا بلجأ للامور الاخرى بقى، اللي هي باكد ريد سيلز او لاكتيتد رينجرز على حسب او هاف نور. لكن ان جنرال في الحالات الطبيعيه الريسسيتيشن فلويد يبقى نختار ايزوتونيك اللي هو نورمال سلاين. طيب هنا 10 years old girl presents with symptoms of upper respiratory tract infection. She is identically noted to be hypertensive on examination. Incidentally, sorry هو المفروض دي incidentally noticed to be hypertensive on examination. يعني في عدة مرات البنت دي اتلاقت انها الضغط بتاعها عالي في الاكزامينيشن. اوكي، هي جايه بسيمتوم of upper respiratory tract infection. فما نقدرش نقول مثلا ان الهايبرتنشن ده ريليتد للابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن لوحده، مش بس الفورم اوف اوتونوميك نيوروباثي مع فيروس وعامله هايبرتنشن. ساعات بعض الحاجات تعمل كده، لكن دي واضح انها ريبيتدلي اتكررت انسيدنتالي لقوها هايبرتنسيف. هار سيستوليك بلاد بريشر كان 116/75 which is at 95th percentile for her weight and height. يعني ما هياش hypertensive عالية، هي في العالي بس لسه في اللحظة دي، لكن قبل كده اتقاس كان عالي. What is the next best step in management؟ واضح ان هذه الطفلة في قلق، هي عندها hypertension ولا لا، وايه سببه بعد كده هيجي. ولكن كمرحله اولى اشخص في هايبرتنشن ولا لا. الموضوع ده وليد صدفه، واذا تكرر الامر عده مرات فيمكن في اندرلاين كوز. ولذا افضل حاجه ليها نعمل لها ambulatory blood pressure management، ambulatory blood pressure measurement هنا عشان اقيس لها البلاد بريشر في جميع الاحوال داخل في البيت وهي بتتحرك في الشغل. لاحسن يكون البنت دي عندها في كروموسيتوما، حاجه بتعمل episodic attacks of hypertension، فمرات كان عندها ومرات لا. فاثناء الاكزامينيشن حتى ساعات مع الضغط على التيومر في الابدومينال اكزامينيشن it can precipitate attacks of hypertension. فممكن يكون اثناء الاكزامينيشنز اللي فاتت كان حصل كده الضغط اتقاس متاخر بتاع يعني حصل فاكتورز معينه خلت في كروموسيتوما دي تزيد. هي طبعا الاحتمالات كلها قائمه، ولكن اذا تكرر الامر وانسيدنتالي كذا مره هي هايبرتنسيف
كطفله، يبقى لازم افكر اتابعها في ambulatory blood pressure measurement عشان ليل نهار بقى، عشان لو في episodic secretion of catecholamines او اي فاكتور اخر بيتسبب في الهايبرتنشن، نقدر ندرك الاول على الاقل انها هايبرتنسيف في هذه الاوقات فعلا، او البيز لاين بتاعها عالي، نقدر نتابعها فتره، وفي الحاله دي نبدا ناخد بقى الستبس الثانيه، يا اما نقول لا مش هايبرتنسيف والموضوع ده كان مصادفه، يا اما هايبرتنسيف ويا ترى ايه الكوز ونبحث